عسلامة، مرحبا بكم معايا dans une nouvelle vidéo. معاكم ليلى، ام قبائلية عايشة في ضواحي باريس. اللي ما تعرفنيش تضرب طلة للقناة باش تعرفني اكثر، واللي مازال ما abonné اتش واش راكي تستناي؟ Abonnez، activez la cloche و partagez باش نولوا عائلة كبيرة ونقدم لكم des bons plans، des routines، كل ما يخص المراة الماكثه في البيت والعامله. اليوم فيديو بزاف شباب، فيه مشتريات رمضان، فيه تنظيم المطبخ، وفيه وصفه لقهوه العصر. au même temps كنت وريت لكم في اول فيديو هذيك وصفه الارز اللي كنت درتها وزدت لها الكراميل من الفوق. اللي ما شافتش الفيديو اللي درتو فيه وصفه الارز تروح تشوفوه، راهو في القناة. كما راكم تشوفوا بديت بالمشتريات. كنت حابة ندير لكم فيديو مشتريات وحده، mais à chaque fois نشري حاجة ما قدرتش نخلي حتى la fin باش هكذا تستافدوا معايا. كيما هاد المشتريات شريتهم نقص 70% في GiFi. كنت حبيت نوري لكم هاد le bon plan. شريت هادو les rangements en verre. كنت حبيت نبدل هادوك تاعي تاع البلاستيك، حبيت نبدلهم. en même temps شريت هادوك القدر هادوك اللي يدخلوا في ال four باش هكذا ندير des gratins، la présentation في رمضان. و même temps شريت هادو bien sûr هادو تاع tous les jours، les chiffons هادوك كامل. كما قلت لكم انا le bon plan هدايا حبيت ن partager ه معاكم بيد ما راهو مازالوا في التخفيضات تاع 70%. Normalement كانوا ربعة بقريب 12 اورو، وانا شريتهم في 8 ب9 اورو. Promotion بزاف هايلة. كنت حبيت نزيد نشري mais ما لقيتش، لازم نروح عند GiFi واحد اخر باش نزيد هكذا des pots واحد اخرين باش au moins نعاود نبدل كامل هادوك les pots تاعي تاع البلاستيك. على بالكم بلي les pots تاع en verre بزاف غاليين. C'est pour ça لقيت هاد la promo، قلت خلاص ن partager ها مع حباباتي هكذا باش تستافدوا نتوما ثاني، باش تروحوا تلقاو عند GiFi اللي راهو قدامكم ولا هكذا باش تبدلوا كامل هادوك les pots تاع البلاستيك ولا، parce que à chaque fois قلت نشري زوج وحده، كل ما نروح نقضي من نلقاهم toujours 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 خاليين وماشي solides. Mais هادو البنات بزاف solides. و même temps حبيت نبدل le bois هذاك à chaque fois parce que avec الغسيل وكامل و l'humidité يتخسر هذاك le bois من الفوق. Mais هدايا كي راهو بالالومنيوم راهو bien. En même temps شوفوا البنات يرفدوا بزاف، يرفدوا مليح. دوك تشوفوا كي نعمرهم تشوفوا كيفاه يرفدوا. حاجة مليحة و solide وثقيله البنات، ثقال. ماشي هذاك الزاج هذاك اللي ماشي مليح. شوفوا انا zoom يت عليهم باش تشوفوهم. عجبوني. كنت هنايا غسلتهم ونحيت كامل واش لازم ندير فيهم. كنت بديت بالحاجة اللي عندي بزاف كيما الكسكس والروز، انا نشريهم في هذوك les sachets الكبار باش هكذايا نتهنى كي نلقاهم. Bien sûr ما تلقايهمش chaque fois هادو les sachets الكبار، لازم تروحي la supérette تاع العرب ولا باش تلقايهم en général. Mais عند كارفور ماشي toujours تلقايهم هاد les sachets الكبار. كنت عمرتها وكل وحده واش عمرتها دوك تشوفوا. انايا هذا هو le but تاعي هاد العام، راني رايحة نحي كامل هادوك تاع البلاستيك وراني رايحة نشري اواني صحية باش هكذايا même هادوك المقالي اللي عندي وكامل راني رايحة نبدلهم غير بالعقل، نبدل كلش en aluminium. عندي النص تاع الومنيوم وعندي بصح هادوك تاع تيفال وكامل راني راح نحيهم parce que خدشه صغيرة تكون سبب تمرضك. Voilà، surtout les hormones تاعنا راهم يتبدلوا كامل. Alors pour éviter هذا هنايا كنت نوري لكم هاد الروز بسمتي، ولا لقيتوه غير شروه. انا نشريه من عند هادوك les pak-pak، نقولوا لهم هادوك الهنوده تاع هنايا. نشري directement، d'habitude نشري 5 كيلو، mais هاد الخطرة عنده كتر من نقولوا كتر قريب عام عندي، ما يتخسرش ويقعد هكذاك. L'essentiel تخليه في une place ماشي humide و à chaque fois تنحي. لازم تغلقيه très bien هذاك ال sachet، il est hermétique، لازم تغلقيه très très bien باش هكذا يقعد لك حاجة تاعك تقعد لك bien، ما لازمش يدخل لها الهواء. وانايا الروز نستعملو بزاف، c'est pour ça نشري d'habitude نشري تاع 5، من هاد الخطرة جاب لي تاع 10. دوكا خلاص قريب تخلص لي، يبقى هكذاك واحد قولوا 3 كيلو ولا نزيد نكمل به. Voilà، قلت لكم ولا لقيتوها هاد la marque مليحة بزاف بسمتي، ما يتلصق لكمش، تقدروا ديروا به كلش كامل les recettes تاع الروز تقدروا ديروا بها. هايل، انا يعجبني بزاف. كيما راكم تشوفوا هادو les boîtes تاعي تاع البلاستيك مانيش راح نرميهم، راني رايحة نعمرهم بحاجة واحدة اخرى. Mais à chaque fois كل ما نشري un pot en verre ولا حاجة تاع الزجاج لازم نبدلها. هذا هو le bon plan تاعي، وحبيت نجيبهم كامل يتشابهوا. راني رايحة نسيي نروح نجيب فيه واحد اخر باش هكذا نجيبهم كامل يتشابهوا، باش هكذا يقعد لي l'élément تاعي الشباب كيما كانوا عندي هذوك les boîtes en plastique كامل يتشابهوا. كان شغل كي تشوفي l'élément تشوفيه مسقم، هذا هو. وعلى بالكم باللي الدار ما تقدروش تعمروها على خطره، لازم تعمروها غير بالعقل. وسيو كيفاه تشرو حاجة مليحة une fois pour toutes، ما ديروش شغل تشرو تقولوا خلاص راني رايحة نشري هاد الخطرة هاد الحاجة ومن بعد كي يكون عندي دراهم نشري حاجة مليحة. لا لا، سيو كيفاه تشرو حاجة مليحة directement، ما تزيروش روحتيكم، لموا لهذيك الحاجة شروها تكون une fois pour toutes، ما تزيدوش تشروها هكذا شحال واحد 5 سنين ولا باش تبدلوا هذيك الحاجة ولا كتر ولا قدرتو كتر. Voilà، شرو حاجة ما راهيش رايحة démodée كيما هذاك ال doré دوكا ولا يروح directement، ولا دوك l'argent اللي راهو à la mode. راني نشوف كل ما نخرج les boutiques نلقى l'argent، il est très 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 à la mode. L'argent مع ال blanc مع ال gris راهو très à la mode، وال beige aussi. ما تبعوش غير la tendance برك باش تشرو، شرو حاجة على بالكم باللي ما راهيش رايحة تديمودا، une fois pour toutes تقعد عندكم. Voilà، ما تشوفوش هذاك زعما هذاك هاد العام خرج ال doré لازم تشري ال doré، ولا هاد العام خرج l'argenté لازم نشري argenté. لازم تشرو حاجة تقعد لكم une fois pour toutes باش هكذا ما تديموداش وتقعد عندكم. انا هاد العام راني نشوف في ال doré ما كاشو كامل، راهو l'argent راهو très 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 à la mode، وجاب لي ربي l'argent ما راحش يديمودا، parce que l'argent من بكري كلش كان en aluminium argenté وما راهوش يديمودا جاب لي ربي. Alors شرو حاجة directement ما ديموداش في داركم، انفيستيو في حاجة اللي تفيدكم، اللي على بالكم بها باللي ما راكمش رايحين تبدلوها كل عام. Voilà، هذه هي النصيحة اللي راني رايحة نمدها لكم. Après هنايا هذا هو le bonheur تاعي، كنت مسحت كامل هاد الجهة تاع les bocaux هذا وين درتهم. En même temps شوفوا البنات هاد الجهة كنت هبطت les étagères parce que كانوا les bocaux هادوك بزاف كبار، هبطت شوفوا هاد les étagères صغرتها وكبرت هذيك الفوق باش يجوني كامل هاد les bocaux تاع الزجاج لداخل، وجات بزاف هايلة. Après bien sûr كيما تعرفوني دايم لازم ندير حاجة للقهوة تاع العصر لولادي، انا ولفت لهم هذا الشيء وجيت ندير معاكم بسبوسه تاع ام وليد اللي راهي بزاف سهلة. Normalement يجوا فيها 2 بيضات، انا درت لها 3، يجي فيها كاس ونص تاع سميد يكون رقيق رطب، ونص كاس تاع السكر parce que رانا رايحين نديرو لها هذاك ال sirop من الفوق، نص كاس تاع الزيت وكاس تاع الحليب، وتزيدي un sachet de levure chimique مع la vanille. سهلة مهله. شكون اللي كيما انا à chaque fois كي تخلص حاجة من الدار طيبيها للقهوة ولا لازم تعاود دير. انا ولادي ما يحبوش بزاف هذاك les sucreries تاع برا، même si نشري لهم، mais زعما هادوك نديهم كي نخرج معاهم لل parc ولا ال goûter هذاك نديه معايا كي نخرج هكذا لل parc ولا، mais كي يكونوا في الدار surtout هاد الايامات راهي شتا برا وكامل ما راناش نخرجوا بزاف، غير كي نروحوا l'école ويقعدوا شوية يلعبوا هذاك في هذاك le parc اللي قدام l'école. À chaque fois لازم نطيب لهم الحاجه، وكي ما يلقاوش هذيك الحاجة في الدار يبدو يقولوا ماما ما درتيلناش هذه الحاجه، ما درتيلناش، ما طيبتيلناش. surtout يحبوا حلوة الطابع والكروكي، هادو يموتوا عليهم. حاجة les gâteaux secs يموتوا عليهم. درت لكم بزاف وصفات في القناة على les gâteaux اللي نديرهم، وندير لهم زيادات انايا باش تكون صحيه، surtout كيما l'amande هذيك en poudre، هذيك نزيدها à chaque fois كي ندير ال gâteau sec، parce que au moins les amandes مليح les enfants وتكون شوية صحيه، ماشي غير هذيك la farine. قلت لكم ثاني راني راح نسيي كيف نجيب la farine complète هذيك ندخلها في النظام هاد العام ان شاء الله. voilà هادو هما. شوفوا البنات، هنايا كنت حكمت هاد le moule تاع la quiche ودرت له الزيت وزدت saupoudrيتو من الفوق ب la semoule باش ما يتلصقليش، وراني رايحة ندخلو في فرن كنت سخنته déjà. après نقصلو على 150 160 درجه، ça dépend ال four تاعكم، ولا كان en gaz ولا كان ventilé، ça dépend، حتى تحمر لي كامل وندخل الشوكة من الفوق باش نشوفها طايبه. après نروح ندير le sirop. le sirop ساهل، نديرو 3 كيسان تاع الماء مع كاس تاع سكر، ونديرو une tranche تاع القارص. après هنايا كي طابت راني رايحة نحيها وناخذ un cureton ولا هذاك تاع شوا، راني رايحة ن piquerها كامل باش نشوف est-ce que راهي طايبه في partout، en même temps باش يدخل لي هذاك ال sirop لداخل. واني رايحة ندير هذاك ال sirop غير بالعقل حتى يدخل كامل، حتى يتشمخ très très bien. après راني رايحة نقطعها، لازم نخلوها شوية normalement باش نقطعوها، mais انا قطعتها لكم هكذاك، وثاني زدت لها شوية noix de coco من الفوق. قطعتها لكم هكذاك سخونة باش تشوفوا le résultat. voilà le résultat البنات، قطعت شوية برك باش تشوفوا. شهيتكم في الجنه، ان شاء الله تسيو الوصفه. الوصفة ماشي تاعي، تاع ام وليد. هنا كملت معاكم la vidéo، ان شاء الله la vidéo تاعي عجباتكم. à une autre vidéo ونتلاقاو في امان الله.